شكرا لكل اللي جاوبوا، واقول لهم لا تزعلون، كلكم اجتهدتوا واجتهادكم يعني بعضه كان صحيح. فهذه حاله حساسيه الكيتو دايت. كانت المراجعه متبعه نظام غذائي، من بعدها استوى هذا الطفح الجلدي. الطفح الجلدي المميز فيه انه يطلع في هالمنطقه، منطقه الرقبه، ممكن على الصدر، ممكن على الظهر، ويسبب حكه شديده، ومع الوقت يتغير اللون ويستوي اللون البني. يعني حالات كثيره ممكن اذا بينت الحبوب فقط على الصدر البعض يعتقد انه شبيه بحب الشباب. لا، هذه حساسيه الكيتو دايت، والعلاج احيانا يكون بسيط، مجرد ان تدخيل الكربوهيدرات اللي يكون الشخص طبعا مبتعد عنه تماما الوضع يتحسن. فرساله لي اللي متبعين نظام غذائي وصار لهم طفح جلدي، نعم ممكن هذا هو السبب، تغيير النظام الغذائي وتعديله طبعا يعدل هذا الطفح الجلدي. فهذه الحاله اسمها برورايجو بيجمنتوزا. بيجمنتوزا يعني تصبغ، البرورايجو حكه. فليش؟ لان الحاله فعلا تسبب حكه شديده، ومع الوقت اللون يتصبغ للون البني. فهي زين طبعا تلاحقت نفسها من البدايه، وللامانه هاي مثل هالحالات يعني حالات كثيره ما تشخص من اول مره. فالمراجعه كانت زايره طبعا من قبل، الطبيب اول مره ما يقدر الطبيب انه يشخص، لكن الحمد لله مع اخذ الهيستوري انه قالت نعم يا دكتور انا متبعه نظام غذائي معين، من بعدها طبعا ترين ان هذا له علاقه بالكيتو دايت.